بسم الله. السلام عليكم اخوتنا المشاهدين اخواتاتنا. نتمنى الله هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال وعلى كل وبخير. دابا غنقدم لكم ان شاء الله يا ربي الفلاجولي. الفلاجولي هي اللوبيا خضراء. انا هنايا سلقتها واحد 750 غرام مسلوقه في الماء باش ما تشدش لينا الوقت بزاف. نحيدوها وغادي نديرو هنا واحد 2 مطيشات كركوبه. هنا غنديرو واحد 3 د الفصوص ديال الثومه، وهنا غنديرو واحد البصله، هنا غنديرو واحد 2 معالق تاع قزبر ومعدنوس. كمين بصله؟ ان اونيون. ان اونيون. هنا 3 غوز داي. 3 غوز داي. هنا 2 طوماط. لا 2 cuillères de tomates concentrées et جوج ديال القزبر ومعدنوس. 2 cuillères grandes cuillères de coriandre et persil. هنا on va le faire après je vais vous montrer. هنا عندما ما دايرينش لي زانغريديون ديالهم حتى من بعد نديرهم ان شاء الله. هنا واحد زيت كاس ديال الزيت مخلطه، زيت عود وزيت روميه، زيت المائده، l'huile d'olive mélangée avec l'huile tournesol. Ça c'est le colorant، هو الزعفران ملون. هنا عندي واحد المعلقه ديال السكينجبير، معلقه تاع التحميره، معلقه ديال الخرقوم عرق، هنا معلقه الكمون، هنا واحد نص معلقه صغيره ديال القزبر كارم، هنا عندنا نص معلقه تاع البزار، وهنا الملح على حساب الذوق. اللي غادي نقول لكم هنا عندنا une petite cuillère de curcuma، هنا une petite cuillère de cumin، هنا عندنا la moitié de cuillère de coriandre séché، هنا عندنا un demi cuillère de poivre blanc، انا كنخدم بالو بلان بزاف، هنا عندنا une cuillère de gingembre، هنا cuillère de paprika et bien sûr curcuma, je lui ai dit ou pas, et bien sûr le sel au niveau de goût, hein. Les cuillères à soupe, hein. Non, les cuillères à café. Les ingrédients. Bismillah ala barakatillah. غنبداو هبلا بسم الله. غادي نديرو ناخدو لا مرميطه اللي غنديرو فيها واحد نص كاس ديال الزيت. Voilà, un demi-verre de l'huile. Bien sûr, basla, il y a l'oignon, un bon oignon comme ça, il est bien. باش تجينا عاقده لا صوص ديالها. اللي انا كنطيب هادشي بوحدو حيت ما كيبغيوش ليا مخلط ما بين اللحم ولا. انا غندير الفلاجولي وغندير معاها لي دوغاد اللي غادي نقليوهم، غنديروا لهم الشريميله ديالتهم بوحدهم وغنقليهم. نوري لكم الشرموله من بعد ان شاء الله، ما بغيتش نخلط عليكم بزاف. بسم الله. هذاك الشيء علاش مابقيتش نزلت لكم لي غوسيت، كنت كنصلح واحد شي شويه. اللي غادي نديروا معاها كاع هاد لي زيبيس، هاد العطريه كامله غادي نديروها يوم ميم طون مع التحراك باش ما نشوفوا الا خصنا الزيت. غادي نزيدو شي شويه الزيت، ما نكثروش بزاف، مي على حسب عينك ميزانك. غنزيد معاها الثومه، نزيد واحد شويه الزيت. هوب هالي خلينا من الكاس. خليوها تشرمل. غنزيد شويه لو كولورا، مي هنا ما كيعطيش اللون بزاف، ضروري غندير شويه بزياده، ماشي بحال ديال البلاد ديري غير نص تاع الباكيه كيولي عاطيك اللون زويون. هذا لا، دا واخا تدخل القرعه كلها ما كيعطيكش اللون. فوالا بحال هكا.
نبقى نقليوه كنخليو البوط على جهدها. فوالا نخليوها شي شويه تقلى على خاطرها. غادي نزيد لا طوماط، هذيك مطيشه اللي هي طوماط كونكاسي مطحونه طحنتها. نزيد عليها قزبر ومعدنوس، غنخلي واحد شويه للتزيين. كنخليوها تقلى تتشرب مزيان. انا معاكم. فوالا كنشحروها حتى كتولي على هاد الطريقه بحال هكا. On le fait revenir jusqu'à que l'oignon, regarde, vous ne voyez pas beaucoup l'oignon. Voilà, on rajoute la tomate concentrée اللي هي مطيشه تاع الحك، فيها معلقه ونص كبار. مع غنحركو مازال هكا. حيت اللوبيا هي راه من جدر ديال اللوبيا البيضاء واللوبيا، كاينه اللوبيا عندنا حنا حمراء، كاينه بيضاء، كاينه خضراء، كاينه عندنا كاع لي كولور تاع لي زاريكو بلان. كاين بلان فيغ روج. انا درت فلاجولي، سا سابيل فلاجولي. فوالا بحال هكا. غادي نمرقو بنص سيترو تاع الماء، حيت حنا عندنا اللوبيا راه موجوده راه مسلوقه، راه غير تاخذ شي شويه. نخليوها تغلى. كتجينا على بحال هذا الشكل هذا. غنخليوها غادا تغلى واحد شي شويه. بيان سور حنا اللوبيا راه خليناها بماها اللي سلقناها فيه باش ما تضيعش هذاك لوغو ديالها. فوالا ها هي المرميطه حنا غلات عندنا. غادي نزيدو اللوبيا، غادي نخليوها واحد ان كار دور حتى ل 20 مينوت. ونرجعوا لكم ان شاء الله باش نوجدوا معكم لي دوغاد. فوالا فوالا هنا كما شفتوا معنا غادي خدينا لي دوغاد اللي سي مون ماري كي لي زابيشي. مون ماري لي دوغاد فري، سي با دوغاد اشتي او ماغازان كوا. ريغاردي كوم يسون. اي غادي ناخذ باش نرافقو مع اللوبيا مع الفلاجولي اللي عندنا هنايا 500 غرام ديال تاع لي دوغاد. عندنا واحد المعلقه كبيره ديال السيترون تاع الحامض معصر، جو دو سيترون. انا نقولهم لكم بالعربيه ومن بعد غادا جو ترادوي ان فرونسي. عندنا هنايا معلقه ديال الحامض العصير. هنا عندنا معلقه صغيره ديال الزعفران العرق. هنا عندنا معلقه صغيره ديال القزبر كارم. هنا عندنا الملح حسب الذوق. هنا عندنا التحميره. هنا عندنا الكمون. هنا سكينجبير، البزار. هنا عندنا شويه سودانيه، نص معلقه السودانيه على حسب الذوق. اللي كيبغي العطريه كيرمي واش العطريه. هنا عندنا الملون. عندنا الزيت اللي بقات لينا قبيله من الفلاجولي. حنا الفلاجولي ديالنا كطيب دابا. عندي الدقيق فاش غنمرمد. شكون اللي ما كيعرفش يطيب الحوت؟ كلشي تبارك الله، كل خواتات كلهم راه كيعرفوا يطيبوا الحوت في دارهم. غير انا بغي نشارك معكم الغدا ديالنا اللي هو لي دوغاد fraîche, une cuillère et sont pêchés. Ça vient de la mer. C'est moi qui les ai pêchés. Voilà. Il y a une cuillère à soupe de citron, jus de citron.
هنا عندنا une cuillère de cumin, عندنا paprika, une petite cuillère de sel, seulement le goût. Là, le coriandre séché. Là, c'est le curcuma. Là, c'est le poivre blanc et gingembre. Et le piment fort. Ça, c'est un demi-cuillère. Un demi-verre de l'huile d'olive et l'huile de tournesol. Et le colorant. Bien sûr, la farine mélangée avec un peu de sel. Et l'huile pour friture. نبداو على بركة الله. سمحوا لي راح كانت توضر ما بين الفرنساوية والعربية. Voilà, parle bien mais il faut pas que je parle les deux langues en même temps, c'est énervant. Bismillah ala barakatillah, on va mettre tous les épices. Voilà, on va mettre 2 citrons, de l'huile, zit. Et كيف ما قلت لكم قبيله on met un petit peu plus parce qu'il y a pas de ça donne pas la couleur. Voilà, on va mélanger. غنديرو هاد شويه تاع القزبر المعدنوس سي با اوبليجي، اللي بغا يديرو يديرو اللي ما بغاش ما يديرش. كنت انا مخليها باش نزين به اللوبيا ساعه راه فيها اسي. فوالا غادي ندوخو. غنديرو واحد الطامه ديال الثومه حيت انا ما طحنتش فيها الثومه. فوالا كومسا نهبطوها مزيان باش تذوب. فوالا الشكل ما كاين ما احسن من اليد صراحه. واخا نخدمو بالكويير تو. بسم الله. انا غنحط هنا كلشي باش نتفلى معاه. نشوف نقيناه منقي مزيان. غادي نديرو هكا. كندير المبتدئات اللي طلبوا مني هاد لا غوسيت هاد الكطاطا، واخا كلشي تبارك الله راه كيعرف. انا كندير البنات الصغار دروك اللي ما يعرفوش، يلا بركين كيتعلموا. فوالا كيما شفتوا معنا ها الحوت ديالنا تقلا. درنا ليه البابي الصوبانين باش يشرب كاع داك الزيت اللي فيه. فوالا بسم الله. اي فوالا ها غدانا وجد. نتمنى على الله يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تلايكي وتبارطاجيو الله يخليكم. اي لايك بارطاج et abonnez-vous et merci beaucoup بصحة والراحة. à la prochaine vidéo ان شاء الله.